هل أنت مستعد؟ هل أنت مستعد؟ نعم أنا مستعد. هل أنت مستعد؟ نعم أنا مستعد. نعم أنا مستعد. ما شاء الله. وكيف حالك؟ أنا بخير والحمد لله. ما شاء الله رائع. وما اسمك؟ اسمي مدثر حسين. مدثر حسين. مدثر حسين، نعم. وما اسم والدك؟ اسم والدي، نعم. اسم والدي شكيل. أين تسكن؟ أسكن في مدينة مهور، نعم. ويعني ما هي مهنتك؟ أنا متعلم. أنت متعلم؟ ما شاء الله. وأين تتعلم؟ أتعلم في مدرسة. في المدرسة. ويعني ما اسم مدرستك؟ اسم مدرستي جامعة أنوار العلوم. رائع. وأين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في مدينة فوز. ما شاء الله، أحسنت بني. أنت يعني ما شاء الله قمت بتحفيظ هذا الدرس جيدا. أحسنت بني، نعم.